يا اخوان بلال رضي الله عنه، بلال العبد الحبشي، احبتي في الله، بلال يسحب في رمضاء مكة ويسأل سؤال: كيف صبرت على البلاء؟ يا بلال كيف صبرت؟ يقول: مزجت حلاوة الإيمان ومرارة العذاب، فطغت حلاوة الإيمان على مرارة العذاب فصبرت على البلاء. القلوب يا اخوان إنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. كيف قلبك مع الله سبحانه وتعالى؟ والله يا اخوان مطنوخين وعندهم زلط، ولكن والله يا احبتي في الله جلست مع احد الاحبه واحد الطلاب، والله يا اخوان يقول: استاذ منصور انا ماني مبسوط، انا ماني مبسوط. قلت له: يا فلان انت تروح تسافر خميس وجمعه ما تجينا الا الساعه الا